كبر بي الشوق ونويت الزواج، واول انسان ام حسن حبيتها الزهرة بنت عمي ويحق لي عليها غار، بالرغم كل عمري ما حاكيتها، وهو طيب من يصير الحب حلال وترضي الله وتعتنيها لبيتها. وفاطمة الزهراء آية من الجمال وأترف من النسمة اللي اشتميتها، فلان متقدم لها ويرفض الرسول، ضاع صبري ودمعتي اندليتها، الحيرة كبرت بين اروح وما اروح، لحد ما قررت وتعنيتها، ارد ادق الباب بس اخجل واخاف ويدي ترجف وابد ما دقيتها، واسمع المقضية وتفضل تعال، وعتبة الباب بخجل طبيتها. باوعت للهادي وقريت السلام، لكن الفاتحة بقلب قريت، قلت له عندي حكاية ورد احكيها خاف، قال لي قول، ودنقت وحكيتها، اطلب ايد الزهرة جيتك يا الرسول، سكت بس كلمة نعم حسيتها، هو ساكت وانا ساكت واستحيت، والاملاك تشامر بشكليتها. نزل جبرائيل، نزل جبرائيل على هذا الرسول، شاوره وقال للرسول انطيتها، قلت له نقرا الفاتحه لعقد القران، قال لي الله يقول انا قريتها.